اذينا كل ساعة واحد يدق الباب. خل نروح نشوف هذه يا ابو الباب. ياياك ياياك ياياك، شبيك خبصتنا خبص. اهلا عمي، اهلا عمي. بلوى بلوى. ليش بلوى عمي؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شنو؟ شلونك عمي؟ يوميا جاينا شنو فاتحين مطعم؟ عمي غير خاطب بنتكم جاي اشوفها. وليش تريد تشوفها؟ والله جاي اشوفها خاف ناقصها بنزين، غير خطيبتي. يلا يلا تفضل تفضل. مشكورين عمي مشكورين. تفضل. تفضل عمي. شنو؟ تريد تطب للديوانية للهول؟ عمي كيفك؟ يلا تعال. تفضل عمي. اوقف. شو انا ما مقتنع بك، كان عندك حركات. لا والله يا عمي ريال فقير. صدق؟ والله العظيم. يلا تفضل. تفضل. تفضل عمي. اذا هنا اقعد ابني. الله يهديك عمي، الله يهديك. يا الله. يا الله، جزاكم الله بالخير. جزاك الله بالخير عمي، شلونك؟ الله يحفظك. الله يهديك. الله يهديك. يحفظك. هلا بك. عمي مبارك جيب لنا شاي. شاي ما عندنا. ماي. ما عندنا ماي. بيبسي؟ هم بيبسي ما عندنا. شنو ياك تشربني؟ عمي انت شد بخيل. يعني ما اوصيك اذا متيت قل لهم خليك وياك باكيت ما سجاير. اقول لك سالفة؟ قل لي. هاي خوش سالفة. شنو؟ ما تخسرني. تركعش قد جلب انت عمي. اي. احنا لبنيتك هسه نشوفها. هسه صح تدلل. الله انت خوش ولد. اي ولد زين. هسه اصيح له ويي. عمي اسوي لك حركة منا منا. يا كان. ما اسوي ما اسوي. شوفها. نعم يا بابا. تعي الريال منتظرك. يلا يلا يلا. روح يم خطيبك شوية ويي. يلا خلاص. يلا عافية بنيتي. السلام عليكم. سلام يا حبيبتي. شلونك؟ شلونك؟ الحمد لله. شوفي حظك فقر حتى كان. اي والله صدق طولت. شلونك؟ والله زين انا، انت شلونك؟ الحمد لله. حبيبتي انا احبك. انا احبك، انا بتحبني. والله حبيتك. والله انا احبك. حبيبتي انا اموت عليك. انا هم اموت عليك، والله اموت عليك. يا بعد قلبي. اقول لك ابوك وين راح؟ ما ادري قال شوية وياي. اقول لك هذا ابوك يدعني. ايه. شو وقت يموت هالقلقينه هذا الجريف؟ اي والله. بخيل. صحيح. الربع ما يصرفه. اي. شو وقت يموت ونرتاح منه. اي والله عمي احنا ملينا. اي والله اذاني. اي والله. هسه شو وقت تجي الكهرباء؟ شو وقت تجي الكهرباء؟ اي والله. اوه. اي. قديش ابوش طيب طبعا وزين. طيب. ماكو منه. تدرين بيه قد احب ابوك انا؟ اموت عليه. حيه رقطه. احبك عمي. عمي احبك انا. شو تحب مني؟ لا احبك والله. انا هسه انا هم احبك. عمي. شوف خليني اقول هاي هيك وهاي هيك. اقول لك عمي انا احبك. والله كوم. لا عمي. خايب كوم. لا عمي. لا عمي. لا عمي. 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 اطلع برا سافر. عمي انت انا عرفتك. عمي بس تعالى. يلا بس تعالى. عمي سلمت لك قلت الجماعة ما يطونهم. انا قالوا لك ليش؟ خليوني. عمي شاقوا وياك. واحنا نفهمهم الحكي. حنا كان ساقط. امشي.